حنايا دركا pour clôturer ça, c'était très important de dire ça. Et maintenant نبي نشوف طاقاتكم. انا في الرسوم المتحركة غادي ندير لكم un extrait. كمال وخساني وكمال، شوفكم كيفاش ديروا لنا الدوبلاج تاع dessin animé. غادي ندير لكم extrait تاع النمر المقنع. صحيح، هاي وجدوا des paroles، عطيهم يشوفوا l'extrait، on lance. اليوم سترون وجهي، سترون من هو النمر المقنع. Regarde. مازال في سطات تاع تيزي وزو، مازال مقابلة تتواصل بين النمر المقنع والكلب المزمر. درك شوفوا وجهه راهو زعفان. نعم. راهو هذا أنا. يا لا. أنا هو النمر. لا. انه جميل. من هذا؟ من هذا؟ فلنضربه، فلنضربه. راهي دخلت. لا نستطيع ضربه، انه قوي جدا. لا يا الهي، ماذا يوجد داخل هذا؟ النجدة، ساعدوني. تشوفوا ما راه في الصطاد، ما تحشمش، راكم تشوفوا المقابلة تتواصل. والله والله يقرب لي واحد ندقدقه، انا نرفد البوشيه. في قلبك محمد، في قلبك. انا نلعب هذا، انا هذا اولياء التلاميذ تاعو راهو يشوف فيه، هذا هو الاطفال. les bacs ديك الكوشي. انه دخل، ما فهمناش علاش كان. هذا شكون؟ صاحبي، ندير حلقة ولا حلقة complète. هيك حقيقة les bacs. خويا، مازال. زيا مازال. معلق، مازال تخدم، نسيتك ابو. le meilleur اللي جابها نيشان المعلق، تصفيق على المعلق. واش عندنا؟